عليكم السلام والرحمة. بالنسبة للأخ هنا يسأل يقول عندي نثية بلبل نثية ما تغرد. شوف حبيبي، بالنسبة للبلابل قاعدة ثابتة، الذكر هو المغرد، الذكر هو اللي عنده أداء، هو المغرد. قاعدة ثابتة أنه النثية ما عندها لا أداء ولا تغريد، إلا بالطبيعة بالقفص ما تغرد، إلا بالطبيعة من تخليها هسه ومنادات هذه يعني أوقات التزاوج. بس كل قاعدة لها شذوذ، ف100% اكو يعني نثية تغرد، تدق جنح، اداء عندها، هاي 100% اكو يعني. بس هاي شنو هي القاعدة؟ انه النثاية ما تغرد، بس الذكور هي المغردة واللي عندها اداء. بس احنا نرجع ونقول انه اكو يعني كل قاعدة لها شذوذ، اكو انه اكو نثية تغرد ويعني اداء عندها عبالك نشوفها تقول هذا ذكر.